فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما ينبغي لقدره ومقداره العظيم. اللهم مدنا بقوة منك على إصلاح عيوبنا مع تمام العافية. اللهم وانزع الكبر منا وأعنا على تزكية أنفسنا. اللهم وسخر لنا من عبادك الصادقين المصلحين من يكون عونا لنا في طريقنا، واجعلنا على خير حال ترضاه لنا يا ربنا، ولا تجعلنا أذى ولا عبئا على أحد، وأظهر رحمتك في أخلاقنا يا قريب يا مجيب، والحمد لله.